قدرك نفسك فيها اهي. شكرا. بس اعملي في بالي بقى يا عم اقعد بقى، زهقتني. ايه يا بنتي وحشتيني. عامله ايه؟ ايه يا ماما، مش عارفين على القمر ده ولا ايه؟ منار صاحبتي حمو. ازيك يا ماما؟ ما بسلمش. ايه يا بت بتتكلمي ليه كده وبتتكلمي كده كده يا بت؟ هو انت مين اصلا عشان اتكلم معاك؟ ايه الاشكال القرف دي؟ وانا ماشي مع سعدية ترارارا لمحت. بتعملوا ايه؟ بنلعب تلعبيني والعبك. انت بقى رايحه فين؟ انا رايحه اتمشى مع واحده صاحبتي شويه. طيب خلي بالك من نفسك، يلا. اللي بقى البت دي ليه كده ايه؟ قصدك على منار؟ لا دي فكك منها خالص، البت دي متكبره يا اسطى وشايفه نفسها كده. يا ست انا بحب المغامره، اديني بس كده. على فكره مفاتيحها كلها معايا، قولي بس انت الاول هتديني كام؟ طول عمرك ماديه، هديك اللي انت عايزاه. ايه منار؟ مالك واقفه كده ليه؟ مفيش يا مها، الدنيا ملل قوي. طب انت جيتيلي في الوقت الصح، انا معايا حاجه بقى هتغير موتك نهائي. حاجه ايه؟